السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم، معكم علم الكرة اليوم. ترتيب الدوري الإسباني بعد انتهاء مباراة فياريال وفالنسيا بالانتهاء 2-0 فياريال. اللايك والاشتراك والصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم علشان يجيلك عليه أفضل الصلاة والسلام. فالنسيا فياريال انتهت المباراة 2-0. اللي أحرزوا الأهداف جيرارد مورينو من ضربة جزاء في الدقيقة 45، وفي الدقيقة 57 سانتي كوميسانيا فعلا في الدقيقة 57. المباراة الثانية كانت ختافي أتلتيك بلباو، أتلتيك بلباو بينهار في الدوري تقريبا، دي فوق الخسارة الكام في الدوري؟ أقول لك حالا. أتلتيك بلباو خسر للمباراة الأولى بعد، بس هو كان الماتش اللي فات كان متعادل 0-0. تمام، حلو الحلوين، ولكن كان خسران من فياريال في الجولة السابعة، وكان كسبان في الجولة الثامنة، وتعادل في الدوري في الجولة التاسعة وكده، يعني كل شوية فوز خسارة تعادل. ده واللي جاب الجون بورخا مايورال، أيوة بورخا مايورال، لازم مش عارف انطق اسمه، مش عارف. المباراة دي كانت اسبانيا اليتش اسبانيول اليتش تات 1-0 لاسبانيول، سجل هدف كارلوس روميرو. المباراة اللي كانت الساعة 3 تقريبا، ايوه كانت الساعة فعلا كانت الساعة 3، انت جيرونا وريال اوفيدو، مباراة جميلة محدش اتفرج عليها ولا اتفرجت عليها الصراحة، لكن الماتش خلص 3-3، واللي جاب الجول اللي كان تخيل ان ريال اوفيدو كان كسبان 2-0، جيرونا جاب 3 اجوان ورا بعض، والماتش ده انت عارف اتحسب فيه 3 ضربات جزاء، ما حدش اتفرج عليه لكن اتحسب فيه 3 ضربات جزاء. والجون بتاع ريال اوفيدو اللي هو كارمو اللي جابه ده جون في الدقيقة 98. هل انت متخيل ان المباراة كانت قوية جدا؟ وبعدها سانتياغو كوليماتو اخد انذار في الدقيقة 99. كانت ماتش مجنون. واللي جاب الاهداف بقى بسرعة بقى بلا ايه اللي جاب الجون الاول فيدريكو فيناس، الثاني لاوفيدو سالمون رونودو. المشكلة اللي هيثم حسن ما جابش جوان، ولكن مش مشكلة. لما الثلاث اهداف لجيرونا، الاول كريستيان سوتواني، الثاني عز الدين اوناحي، الثالث كريستيان سوتواني جاب جونين، ولا كامارا زي ما قلنا. نخش بقى ترتيب الدوري الاسباني بعد انتهاء مباراة فالنسيا وريال وفيريال. لترتيب الدوري الإسباني، في المركز الأول ريال مدريد، والثاني برشلونة، والثالث فيريال، والرابع إسبانيول، والخامس أتلتيكو مدريد. من الأول السادس 16 نقطة، السابع إليتش ب14 نقطة، أتلتيك بلباو ب14، وخيتافي ب14، وإشبيليا ب13. أما عن الهدافون الدوري الإسباني بعد انتهاء مباراة السبت، كيليان مبابي ب10، خوليان ألفاريز ب6، الثالث إيتا يونج لاعب ليفانتي ب5، وموريكي لاعب ريال مايوركا ب5 أهداف عفوا، المركز الرابع. المركز الخامس فينيسيوس جونيور، المركز السادس روبرت ليفاندوسكي. اللايك والاشتراك، سلام.